وقال رسول الله: فاطمة بضعة مني فمن أغضبها فقد أغضبني. من جانب آخر نلقى القرآن يقول: والذين يؤذون رسول الله فلهم عذاب أليم. وهذا دليل كلش كافي، ولازم الشخص يقرأ ويبحث بالتاريخ حتى يعرف الحقيقة، ولازم يكون ويا أنصار رسول الله مو ويا أعدائه، ولازم يكون من الفرقة الناجية اللي بشر بهم رسول الله، وهذا حديث صحيح عند جميع المسلمين. ونفقها يجي خضر عباس يقول لك بدا يلتمشى منه، بدا يلتمشى منه، بدا شيعة ويا سنة. لا لنا ونوقف، انت جاي تمدح ناس يترضون على قتلة الامام الحسين عليه السلام مثل معاوية ويزيد وغيرهم، انت جاي تسويه غلط، ولازم ما تجامل بهذا الطريق، ولازم تكون حذر، مو على مود تكسب الجمهور قمت تنزل هيك قصائد. وهسه يجيك كم واحد يقول لك انت طائفي وهذا حكيك جاي يسوي تفرقه وانت اللي دمرت البلد.